محدش يقدر يحاسب امريكا. عارف ليه؟ عشان محكمه العدل الدوليه لما تاسست اشترطت امريكا عشان تنضم انها ما تتحكمش ابدا على اي حاجه تعملها مهما وقعت على معاهدات دوليه، والمحكمه وافقت على الشرط ده. بس الموضوع ما خلصش لحد كده، لان في 2003 تاسست المحكمه الجنائيه الدوليه اللي بدورها بتبحث في جرائم الحرب واباده الشعوب في مدينه هينج الهولنديه. وامريكا مش بس رفضت تنضم للمحكمه الجنائيه الدوليه، لا دي شرعت قانون يسمح لها بغزو هولندا لو استدعت اي امريكي للمساءله القانونيه. وعشان كده لحد دلوقتي ما حدش حاسب امريكا على جرائمها اللي عملتها في العراق وفي افغانستان. وتخيل ان حتى لما المحكمه الجنائيه كانت عايزه تحقق في الجرائم اللي حصلت في فلسطين في 2021 اعترضت امريكا واسرائيل على القرار ده، مع ان ولا واحده فيهم عضو في المحكمه. فما تستغربش يا حبيبي لما تشوف الاباده اللي بتحصل في فلسطين برعايه امريكا بتحصل قدام العالم كله ومحدش قادر يوقفها. وعشان تفهم ازاي امريكا جايبه الجبروت ده كله وليه العالم كله ساكت لها، اقرا اكتر عن الحرب العالميه وخليك واعي بحقيقه عالمنا وازاي النظام العالمي بيشتغل. القوه تحكم ليست العداله. سلام.